شو جايب معك بالسفلطة؟ مجدرة. الله لا يقشعك خير. ليش بقى؟ هلا بتشوف شو بده يصير بأبو غالي. وانت شو جايب لصديقك ابو غالي؟ جايب له مجدرة بالزيت البلدي الحرستاني، ومخلل لفت مع فليفلة حدة، وثلاث بصلات فحلين للي بحبهم قلبك. بالله؟ والله. بعدين مجدرة على كيف كيفك سيدي. مجدرة لكان. روح قلبه هالأكلة، خصوصي مع المخلل. يخرب بيتك، ولا انتم ما بتطبخوا لحم؟ معقول هذا الحكي؟ لك شوف شوف استاذ عصام شو جايب، فخدة لحمة بحالها وعلب ملانة. شوف طص. صحيح يا استاذ عصام، شو فيها العلب هي كلها؟ ما فيها شيء سيدنا، ما فيها شيء، شوية برازي على شوية معمول، كنافة، قطايف عصافير. بس أنا هلا اشتلت.